لو انت اسمراني، ابيضاني، ذكر، انثى، عربي، افريقي، اسيوي، ايا كان انت منين من جميع انحاء العالم، للاسف وبنسبة كبيرة انت تعرضت في حياتك ولو لمرة واحدة بس لاي شكل من اشكال العنصرية. واحدة من اكبر وابرز القضايا في تاريخ البشرية من الاف السنين ومستمرة لحد النهاردة. دايما وللاسف في فئات كتير من البشر بيتعنصروا وبيضطهدوا على فئات تانية لمجرد ان هم شكلهم مختلف او اصولهم مختلفة او عاداتهم وتقاليدهم مختلفة. موضوع العنصرية ده بالذات تم مناقشته مئات والاف المرات في كل اشكال الفن، سواء بقى كتب او افلام او مسلسلات. كل واحد ناقش الموضوع من وجهة نظره وبطريقته. ولكن تخيل معايا لو قلتلك ان شركة مارفل بتاعت السوبر هيروز زي سبايدر مان وهالك وايرون مان ناقشت موضوع حساس زي التفرقة العنصرية بطريقتها وجوه العالم الخاص بيها بافضل شكل ممكن. عملوا فريق مكون من مجموعة من الابطال الخارقين مش شبه الناس ومختلفين عنهم وشايفين نفسهم مضطهدين دايما، وقدروا ان هم يوصلوا لمختلف البشر في جميع انحاء العالم بسبب ان الناس حاسين بيهم وفاهمينهم. كلامي هنا طبعا عن الاكس من. الفريق ده انا شخصيا بعتبره احسن حاجة مارفل عملتها في تاريخها بلا اي منازع. الحكاية كلها بدأت سنة 1963 لما ستان لي وجاك كيربي قرروا ان هم عايزين يعملوا ابطال خارقين جداد، ولكن كانوا عايزين يعملوهم مولودين بقدراتهم الخارقة على طول، لان هم كانوا مكسرين يكتبوا قصة اوريجن لكل بطل فيهم ازاي جات له قدراته. فجات لهم فكرة وقتها ان هم يعملوا فريق من الابطال الخارقين عندهم قدراتهم عن طريق ان هم لما اتولدوا كان عندهم طفرة جينية اسمها جين اكس، دي اللي بتديلهم قدراتهم، عشان كده الفريق اسمه اكس من. وفي البداية كان فريق ابطال خارقين عادي، ما كانش بيعكس اي قضية ولا في اي فلسفة والسياسة ولا اي حاجة من الكلام دي خالص. ولكن في الفترة دي في الستينات في امريكا كان في حركة حقوق مدنية اسمها Civil Rights Movement. وقتها كان في احتجاجات كتيرة جدا من الناس اصحاب البشرة السمراء على التفرقة العنصرية اللي بتتم عليهم جوه امريكا وانهم مش بياخدوا حقوقهم الكاملة. فالموضوع ده الهم ستان لي وجاك كيربي ان هم يحولوا المتحولين وفريق الاكس من بدل من ان هم فريق عادي يخلوهم يعكسوا الواقع ويخلوا البشر يخافوا من المتحولين وفريق الاكس من لمجرد ان هم اتولدوا مختلفين عنهم وعندهم قدرات خارقة. وهنا كانت بداية ان الكوميكس بتاعت الاكس من تتحول من ان هي كوميكس اطفال وكانت عبارة عن ابطال بيضربوا اشرار لان هي بقت نقد سياسي بيعكس الواقع. حد هنا ممكن يسألني ايه سبب ان الناس الطبيعيين بيكرهوا المتحولين ومش عايزينهم ينقذوهم ولا ان هم يدافعوا عنهم، وما عندهمش مثلا مشكلة ان حد ينقذهم زي ايرون مان او اي بطل تاني ما يعتبرش من المتحولين وقدرته الخارقة جات له عادي ما اتولدش بيها؟ هقولك بكل بساطة ان الميوتنز او المتحولين هم يعتبروا التطور البشري، يعني هم التطور القادم بالنسبة للبشر، ومع زيادة عددهم واحدة واحدة في المستقبل الجنس البشري العادي هينقرض. فبالتالي البشر خايفين ومش عايزين ان حاجة زي كده تحصل وان العالم كله يتحول لمتحولين واي حد يتولد هيتولد بعد كده بقدرات خارقة. فلسفة الاكس من والمتحولين ضد اضطهاد البشر ليهم بيتقسم لفكرين، او خلينا نقول تحديدا لشخصين: بروفيسور اكس وماجنيتو. تشارلز اكزيفير او بروفيسور اكس هو شخص اتولد في عيلة غنية جدا واكتشف من وهو صغير ان هو ميوتنت وعنده قدرة قراءة الافكار، ولكن كان مخلي الموضوع ده سر بينه وبين نفسه وكمل حياته عادي ودرس في ارقى الجامعات وحصل على الدكتوراه. اما بقى الناحية التانية ماجنيتو اللي هو اسمه إريك لينشر، هو شخص في الاصل يهودي وشاف عيلته بتموت قدامه في الحرب العالمية التانية عن طريق الالمان، وفي وسط الدموع والألم اكتشف ان هو عنده قدرة خارقة في التحكم في المعادن، ودي كانت بداية كرهه للبشر. أول لقاء ما بين بروفيسور إكس وماجنيتو كان في عيادة طبية هما الاتنين كانوا شغالين فيها في الخمسينات، وأول ما اتقابلوا الاتنين عرفوا على طول إن هما الاتنين متحولين وعندهم قدرات خارقة. وطبعا اتفاجئوا لأن كل واحد فيهم كان أول مرة يقابل حد من المتحولين، لأن كل واحد فيهم كان فاكر إن هو الوحيد اللي في العالم كده. بروفيسور إكس وماجنيتو قرروا إن هما يلفوا حوالين العالم عشان يتعقبوا
المتحولين التانيين ويحموهم. وكمان الاتنين مع بعض بنوا التشارلز مانشن اللي هي مدرسة تشارلز اكزيفير لتعليم المتحولين، والاتنين مع بعض تشاركوا في حلم واحد ان هما يخلوا البشر والمتحولين يتعايشوا ويتعاونوا مع بعض. ولكن واحدة واحدة وجهات النظر المختلفة بانت والاختلافات بانت بينهم لما الحكومات وجزء كبير من البشر مش متقبل المتحولين ولا متقبل فكرة ان احنا نعيش معاهم في مجتمع واحد. ومش بس كده، بل ان في علماء وناس كتيرة بيحاولوا يقتلوهم ويقضوا عليهم. هنا بقى بدأ الخلاف الشهير والايقوني ما بين الاتنين. بروفيسور اكس شايف ان الناس بتخاف اي حاجة تجهلها واي حاجة ما تعرفهاش، وهو بيحاول يوعي الناس بايه هم المتحولين وان هم ناس ملهمش اي ذنب في ان هم يبقوا مولودين كده. وعنده حلم كبير بيكافح ليه طول حياته ان هو يخلي المتحولين والبشريين عايشين مع بعض في مجتمع واحد، ومؤمن بالحلم ده رغم رفض البشر التام ان هو يتحقق. الناحية التانية ماجنيتو رافض تماما ان هو يتفاهم مع البشر. هو شايف ان البشر دول ناس اصلا بيتعنصروا على بعض وبيقوموا حروب ضد نفسهم، وده بيؤدي ان هم بيقتلوا بعض بالملايين حرفيا. ومش بس بيقتلوا في بعض، لا دول كمان بيقتلوا المتحولين وعايزين يخلصوا منهم بالكامل. انا ليه مطلوب مني احاول اتعاون مع ناس بتحاول تقتلني وتخلص مني؟ وفلسفته دي بتتلخص في جملة مشهورة قوي ليه بيقول فيها الرحمة بالجلادين هي خيانة للضحايا. وقتها ماجنيتو أدرك إن تشارلز إكزيفير شخص مثالي ومغفل وهيؤدي بالمتحولين للهلاك، بينما تشارلز إكزيفير أدرك إن الغضب الزايد عند ماجنيتو هيخليه يتحول لديكتاتور وهيقضي على البشر والمتحولين مع بعض. انفصل وقتها ماجنيتو عن تشارلز إكزيفير وعمل فرقة مخصصة ليه اسمها Brotherhood of Mutants، وهو عايز يخش حرب يقضي على البشر حتى لو كان هيقف في طريقه تشارلز إكزيفير والإكس من نفسهم. من الحاجات الواضحة جدا اللي ألهمت ستان لي وجاك كيربي على كتابة شخصيات زي ماجنيتو وتشارلز إكزيفير والصراع بينهم هما مارتن لوثر كينج ومالكوم اكس. مارتن لوثر كينج كان بيقود حملة عالمية عشان يخلي السود يعيشوا مع البيض في سلام، وكان بيحلم باليوم اللي يعيش فيه الأطفال البيض والسمر مع بعض على أساس محتوى شخصيتهم مش لون بشرتهم. وكان زي بروفيسور اكس مؤمن بتفكيره ده جدا وكافح حياته كلها عشان يخلي المواطن اسود البشرة ياخد حقوقه زي المواطن الأبيض بالظبط. العكس بقى عن شخصية مارتن لوثر كينج هو مالكوم اكس. مالكوم شخص اتولد وعانى في طفولته من عنصرية شديدة جدا، وكان في جماعة عنصرية اسمها KKK حرقت بيت عيلته، وده تسبب في ان ابوه يموت وان مامته تتصاب بجروح شديدة جدا وتتجنن وتخش مستشفى امراض عقلية. وده اللي خلاه يشوف ان المواطن الابيض ده عبارة عن شيطان. ولما كبر وقتها بقى شخص ثوري جدا ومتمرد، وكان رافض بشكل قاطع فكرة التعايش السلمي، وشايف ان ده استسلام وضياع لحقوق السود. وده نفس تفكير شخصية ماجنيتو بالظبط. شخص اهله ماتوا قدام عينيه وهو صغير، تعرض للعنصرية من البشر طول حياته، فهو مش مؤمن بفكرة التسامح والسمية وان كلنا نعيش في عالم واحد ونحب بعض والكلام ده. انت لو اذيتني وجيت عليا انا هأذيك وحاجة عليك. الموضوع بسيط جدا. السؤال مهم هنا، انهي الصح؟ هل لو انت شخص عشت طول حياتك ان انت مضطهد، ان انت تحاول تثبت للعالم ان انت كويس وتحاول توصل لاتفاق يخلي جميع البشر بمختلف الالوان بمختلف الاديان بمختلف الجنسيات يعيشوا في اتفاق وسلام، او ان انا اواجه اي شخص بيتعدى حدوده وبيعاملني وبيعامل فئة من البشر على انهم اشخاص اقل في المجتمع؟ اكتب لي وجهة نظرك في التعليقات. هل انت مع فلسفة بروفيسور اكس ولا مع فلسفة ماجنيتو؟ وبس كده، اشوفكم في الفيديوهات الجاية.